مش وصية الملكة الله يرحمها قبل ما تموت إن أنا اللي أحكم المتحف؟ يحكم المتحف نجمة، شمس، مفتاح. ده في حالة عدم وجود نجمة، زيرو، شباك. صلاح الدين الأيوبي. أنا أول مرة أخد بالي من السطر ده. لأنك مش متعلم كويس. اهلا بكم في حلقه جديده من Ancient Egyptian Language Revival. انتوا كنتوا عارفين ان انتوا كنتوا بتقروا الخط الهيروغليفي المصري قبل ما انتوا تعرفوا الفيديوهات دي؟ ايه ده؟ انتوا مش مصدقيني؟ انتوا دايما كده مش مصدقيني؟ طب خلاص خلينا نشوف الفيديو الجديد مع بعض. اللي انتوا شايفينه قدامكم العلاقة التاريخية بين أنواع الخطوط. الخط اللاتيني هو أكتر خط منتشر في العالم. أصل خط اللاتيني هو الخط الأتروري اللي هو بالإنجليزي The Etruscan Script. الخط الأتروري ممكن نعتبره نوع من خط غربي للخط اليوناني. الكتابة وصلت من المشرق لأوروبا خلال الفينيقيين. أصل خط الفينيقيين هي الأبجدية السينائية الأولية، ودي أصلها الهيروغليفية المصرية. يعني الخط اللاتيني اللي العالم كله بيستعمله زي ما انتوا شايفين أصله من الخط الهيروغليفي. أنا قبل ما أوريكم أمثلة من حروف لاتينية أصلها من الخط الهيروغليفي، أنا عايز أكلمكم عن فك الأبجدية السينائية الأولية. ناس كتيرة منكم تعرف قصة فك الخط الهيروغليفي من جان فرانسوا شامبليون خلال حجر رشيد اللي عليه 3 خطوط: الخط الهيروغليفي، الخط الديموتيكي، والخط اليوناني القديم. قصة تانية مش معروفة هي قصة فك الأبجدية السينائية الأولية من سير ألان جاردنر اللي احنا نعرفه من قائمة جاردنر ساين ليست. سير ألان جاردنر فك رموز الأبجدية السينائية الأولية بآثار من سيرابيت الخادم اللي هو منجم فيروز أثري في سينا. في المنجم ده كانوا بيشتغلوا مصريين وعمال سامية. مع الوقت العمال دي اخترعت خط جديد اللي هي الأبجدية السينائية الأولية. في المنجم كانوا بيستعملوا الاتنين، الخط الهيروغليفي والأبجدية السينائية الأولية. في سيرابيت الخادم العمال كانوا بيعبدوا إلهة محلية تحت اسم حتحور. سير جاردنر لاحظ مجموعة من رموز الأبجدية السينائية الأولية على كذا قطعة من آثار سيرابيت الخادم، بينهم تمثال أبو الهول صغير. سير جاردنر كتب في بحثه The Egyptian Origin of the Semitic Alphabet إن الاحتمال كبير إن العمال السامية ادت الإله المحلية اسم من الأسامي السامية. سير جاردنر لاحظ إن هم ادوا للإله المحلية الاسم المؤنث للإله بعل اللي هو بعلت. أول حرف هنا حرف الب، الحرف اللي بعديه هو حرف العين وهو شكله عين بني آدم أو عين حيوان. الحرف ده هو حرف لام، وآخر حرف هو حرف الت اللي يفكرنا بحرف التي في الخط اللاتيني. العمال السامية اختاروا رموز من الخط الهيروغليفي مناسبة ليهم زي مثلا راس التور. في نظام الكتابة المصرية القديمة كانوا بيستعملوا راس التور كرسم فكري، يعني ايديوجرام للمواشي اللي هي باللغة المصرية القديمة قا. لكن العمال السامية خدوا الرسمة دي، الرمز ده، واستعملوه بطريقة تانية خالص. في اللغة السامية كلمة تور هي ألف. راس التور كان يمثل أول صوت من كلمة ألف اللي هو الألف. الرمز ده اتبسط كذا مرة، الفينيقيين لفوه والرومان لفوه مرة تانية. يعني لحد النهاردة الحرف اللاتيني ال A يورينا زي ما انتوا شايفين راس تور مقلوب على قرونه. مين كان يقول كده؟ الرمز الهيروغليفي لكلمة مية كانوا بيعملوها بالطريقة دي. كلمة مية باللغة السامية هي مايم. العمال خدوا خط مائي واحد من الرمز الهيروغليفي. السطر المائي ده كان يمثل أول صوت من كلمة مايم اللي هو الميم. الرمز ده اتطور للحرف اليوناني مي وللحرف اللاتيني ام. كمان الرمز الهيروغليفي لتعبان كانوا بيستعملوه في الأبجدية السينائية الأولية. كلمة تعبان في اللغة السامية هي نخاش. التعبان ده كان يمثل أول صوت من كلمة نخاش اللي هو النون. الرمز ده اتطور للحرف اليوناني نو وللحرف اللاتيني ان. كلمة راس هي باللغة السامية رش.
الرمز ده برضه متاخد من الخط الهيروغليفي وكان يمثل صوت الر. هو مع الوقت اتبسط واتقلب تاني من الرومان. احنا كده وصلنا لاخر حلقتنا. اتمنى ان احنا اتعلمنا حاجات كتيرة مع بعض، وان اشوفكم في الحلقة الجاية. وجاي